عندناش مشكل ديال الغنى. واش ملي كنقصد الفقر ما كنهضرش على المواطن، كنهضر على المملكه المغربيه. ماشي حيت ما عندناش البترول حنا فقراء، ولا ما طاحت الشتاء غادي نكونوا فقراء. حنا الحمد لله المغرب يعني الحكومات اللي مروا عليه اشتغلوا وحققوا واحد الانجازات مهمه جدا، ولكن مع ذلك كنلقاو راسنا شي حاجه اللي كتجرنا للور. زعما ما طلعناش فوق السطح. المفروض نكونوا فوق السطح، عندنا جميع الامكانيات والوسائل باش يمكن ننفعوا، ولكن كاين شي حاجه اللي كتهبطنا. هذه الحاجه هي التربيه. حنا سمحنا في التربيه، كل شيء استقل، كل من هو مسؤول على التربيه ديال شي حاجه، شي ميدان معين في قطاع ديالو، في مجال ديالو، في حدود ديالو، استقل. ملي حنا غادي نجيو نتكلم لك على الجذور اللي هي دينيه وكاين تشريف ديال المراه، اذا حنا قلبنا القاعده. حنا الراجل هو اللي عطينا المسؤوليه ديال الدار، الراجل هو اللي عطينا المسؤوليه ديال النفقه، الراجل عطينا هو اللي عطينا كلمه ديال المسؤول. واللي كيكون مسؤول هو اللي كيخرج على برا، هو اللي كيضرب تماره، هو اللي كيتكرفس، هو اللي كياكل الدق باش يحضن وليداته ويحضن الاهل ديالو بما فيها الزوجه الى اخره. وهذيك الزوجه كان من المفروض تكون كتعاين في الدار. كنقولوا عليا تقليدي بزاف، كتعاين في الدار. انا رايك صدمني يا دكتور نكمل. والله صراحه كتعاين حتى انا اختي الراي ديالو صدمني فريمون. الراي صدمني مع الاسف، انه كتلقى مع كل احتراماتي انا هاد السيد كيعجبني، مي الانسان خصو يفهم المفهوم ديال الهضره، انه الا جلسات المراه في الدار عادي، ماشي شي حاجه اللي ما كايناش ولا شي حاجه مولفناش بها. ولكن المشكل فين كيبقى يطرح نفسه هو انها ملي كتجلس المراه في الدار كتبقى محبوسه. يعني انا راه ما خلقتش باش نتحبس في الدار. هذا هو المجتمع ديالنا، هكا كيفكروا لا ماجوريتي ديال الناس في المجتمع ديالنا. بزاف الناس غادي يعارضوني، مي انا كنتحمل كاع مسؤوليه هادشي اللي كنقول. ما كايناش شي مرة خلقات باش تبقى محبوسه، مع الاسف ما كايناش. يعني الا كان شي واحد كيقول لك الاسلام ولا ما عرفت اش يقول لك المراه تجلس في الدار، يا سيدي مرحبا المراه تجلس في الدار، ولكن الاسلام كرم المراه. هي انك تسافرها حتى هي تمشي تسافر. المراه ما خلقتش باش تجلس في الكوزينه توجد ليك الماكله وانت جالس كتنقر عليها هذا مسوس هذا مالح هذا طايب هذا خضر. سير اخويا وجد راسك وعرف داكشي بشحال كيوجد، باش المره الجايه غادي تعرف مزيان داكشي بشحال كيوجد. دونك ما غاديش تبقى كتنفخ. يعني المرأة إلا بغات تجلس في الدار ولا الراجل إلا بغا يخلي مرتو تجلس في الدار من حقه، ولكن خصو يخلي لها مصروف ديالها شهري وشخصي. يعني يدير لها واحد الكونط ديالها كل شهر دوز ليها واحد المقتدر ديال المال، واحد المقدار ديال المال، وهكا ما غاديش تضطر هي كاع تقول له عطيني ولا ما تعطينيش، وتمشي تسافر ولا دير اللي بغات بهداك الفلوس ديالها. ماشي منين تبقى عطيها داك الفلوس وحط عينك عليها كل مره حكا مزير عطيني معاك عطيني فلوس راني محتاج هادي محتاج هادي. هذوك الفلوس نساهم حتى اخويا نهار الا كتاب ونوسي جامي وطلقتيها باش هذيك المراه غادي تعيش، باش غادي تعيش هذيك المراه. دونك خصها يكون عندها فلوس ديالها، فلوسها. لا كنتي باغي مراتك تجلس في الدار هو كون راجل وقوم بها. ويقول لك مرتي خاصها الثلاجه عامره، اش غديري هي بالثلاجه؟ في اش هذا المستوى، اش هذا المستوى وصلنا ليه، انه كيشوفوا المراه ماكله كوزينه. المراه راه بشر، ناس، انس، يعني خاصها تخرج تستمتع تعيش الحياه ديالها فيما يرضي الله، فيما يرضي الله. دونك كنتمنى انه يكون الميساج ديالي يوصل، وانه الناس ما يبقاوش ياخذوا الميساج هكاك ما يفكروش شنو كيقصدوا الناس الاخرين بالميساج اكزاكتومون. يعني هو الا قال لك المراه خصها تجلس في الدار خصها تجلس في الدار، ولكن راه ماشي داك الجلاس في الدار اللي غتحبسها. جيبها انت باش تحبسها؟ لا اسمح لي خويا ما تحبسني ما نحبسك. انت تخرج بالدور مع راسك وتساهر وتشرب هنا وتاكل ليه، وهي تخليها في الدار ومنين تجيو نتا عليها بالنقير ويقول لك المراه مرت مالها معصبه وما بقيتش باغيه مرتي تبدلات. حتىش نتايا هو السبب باش تبدلات هذيك السيده. ملي كانت في دارهم كانت كتخرج كتسافر، ستريس كيخرج كتلقى ديكاجي ستريس ديالها. ماشي ملي كتزوج بها وانت حابسها في الدار، هذه راه ماشي غتمرض، هذه راه خصها
يكون عندها ارام العقد النفسيه هادو.